نروحوا للعبه، نعطيك لعبه، الا ديريها تروحي الجواب، تروحي السؤال الثالث، راح يكون اسهل شوية من الثاني، الا ما ديريهاش. D'accord. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيك، بارك الله فيك، ما شاء الله. ثاني سؤال ثاني تاعك يقول: ما هو مرض الشيزوفرانيا؟ ما هو مرض الشيزوفرانيا. اذا ما عندكش جواب روح ضرب لنا واحدة في الزرزحيه، نعطيك واحد سهل عليك. نسيب. خير والله. ايه بعيدة. روح زرزح برك، normal. مرض، عاود لي الاسم. شيزوفرانيا. الشيزوفرانيا. ما تلقاهش واعر على بالي، ضربنا واحدة في الزرزحيه، نعطيك واحد سهل. اعطيني، ما كاش. هو مرض انفصام شخصيه. ايه. السؤال الثالث تاعك يقول: من اول من كتب بسم الله الرحمن الرحيم؟ الله اعلم، الله اعلم. بسم الله هو سيدنا ابراهيم. لا لا. سيدنا ادم. اعطيني اسم واحد. سيدنا ادم. ادم، لا لا، سليمان. سليمان plutôt، والله غير سليمان. كيف ابراهيم؟ مش ابراهيم، سليمان. والله غير لا بال بلا سيدنا سليمان، c'est vrai، c'est vrai، مش مشكل. يعطيك الصحة الحاجة. المشاركة. شكرا. السؤال الثالث تاعك يقول، اسمح لي صاحبي، يقول: من هي أول فدائية في الإسلام؟ أول فدائية في الإسلام. أسماء بنت أبي بكر الصديق. أبي بكر الصديق، مبروك عليك التليفون. هو للمعلومة أنا اسمي أسماء. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. برك وريه المشاهدين، جبديه صح. قولينا برك كلمة للمشاهدين في رمضان. كامل الجزائريين، صحة رمضانكم، وإن شاء الله يفوت علينا رمضان خير، وإن شاء الله نتمنى لكل الجزائريين يكونوا في المستوى، puisque حنا مسلمين رانا نشوفوا بزاف حوايج ما يعجبوناش في المجتمع ديالنا، بالرغم من اننا مسلمين بصح كاين حوايج ماهمش تاع مسلمين في المجتمع ديالنا. ان شاء الله نكونوا ان شاء الله يسقموا، ان شاء الله نكونوا قد الاسلام اللي رانا بارك الله فيك. مدين به. بارك الله فيك. تعيش، الله يحفظك. احنا مشاهدينا مازال ما خلصتش الحلقة تاعنا، نروحوا نجيبوا cadeau واحد اخر ونروحوا نكملوا الحلقة تاعنا، ما تزابيوش.